عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معاكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن موضوع مهم، وهو التهاب الأعصاب لمريض السكر. طبعا التهابات الأعصاب دي احنا هنقسمها لأربع مجموعات كبيرة. المجموعة الأولى وهي اسمها التهاب الأعصاب الطرفية الحسية المتماثلة. الطرفية يعني معناها في الأطراف، المتماثلة معناها إن هي على الجنبين، يعني الإيدين الاتنين والرجلين الاتنين. طيب، دي موجودة في أكتر من نصف مرضى السكر. بيبدأ الالتهاب الأول في الأطراف بتاعة الأصابع، وبعدين يطلع لفوق سنة بسنة، ياخد المناطق بتاعة الجوارب والقفازات. ده نوعين: التهاب أعصاب سطحية والتهابات أعصاب عميقة. طيب، بالنسبة احنا عارفين طبعا ان الحسية السطحية دي بتحمل الإحساس باللمس والحرارة، أما العميقة فبتحمل إحساس المكان والاهتزاز. طب لو حصل التهابات في السطحية، يحصل تنميل، يحصل وخز، يحس إن كأن في حرارة حارقة في رجليه. طب لو أصاب الأعصاب العميقة، يحس إن رجليه تقيلة مش قادر يشيلها. طيب، الموضوع ده بيمر بمراحل. المرحلة الأولى نقص الإحساس، المرحلة الثانية نقص الإحساس مع وجود ألم، المرحلة الثالثة ألم شديد، ألم شديد وبعدين فقدان الإحساس بالطرف، يعني يقول لك رجليا مش حاسس بيها. المرحلة الرابعة يختفي الألم ويختفي الإحساس. طبعا احنا بننبه لخطورة الموضوع دوت طبعا، لأن المريض ده أساسا لو حصل له أي التهابات مش هيحس بيها، وبالتالي الميكروب هيزيد، وبالتالي يحصل له التهابات قدم سكري. وطبعا هو منه مش حاسس برجليه، ده ممكن يمشي يتكعبل يقع. فمهم جدا جدا ان احنا ناخد بالنا من المضاعفات دهيت، لانه ممكن يحصل له كسور. طيب، بالنسبه للمريض ده احنا اساسا بنهتم طبعا بان احنا كل ما كان المريض بياخد العلاج بتاعه كل ما تقل الالتهابات دهيت. نخش في المجموعة الثانية وهي اسمها الأعصاب اللا إرادية، التهابات الأعصاب اللا إرادية. ده عبارة عن إيه؟ ممكن الأعصاب دهيت يحصل لها التهابات بتاعة الجهاز الهضمي، أو بتاعة الجهاز الدوري، أو بتاعة الجهاز البولي، أو بتاعة الجهاز التناسلي. طب لو حصل مثلا التهابات في الجهاز الهضمي، يعني التهاب الأعصاب بتاع الجهاز الهضمي، يحصل إيه؟ أولا المريض ده يحصل له إسهال أو إمساك، أو يحصل له انتفاخات، أو يحصل له حرقان في المعدة، غثيان، قيء، الشعور بتخمة، يعني ياكل أكلة صغيرة يلاقي نفسه منفوخ مش قادر. طيب، ده بيؤدي إلى إيه؟ ده بيؤدي لمشاكل في نسبة السكر، يعني ساعات تلاقي السكر عالي أوي، السكر واطي أوي، لأن الجهاز الهضمي مش شغال كويس. كذلك ممكن يحصل التهابات في الأعصاب بتاعة الجهاز الدوري، يحصل سرعة في ضربات القلب. طبعا لما يحصل سرعة في ضربات القلب المريض ممكن يقع أو يحصل له دوخة. كذلك الضغط بتاعه ما بيبقاش مظبوط، يعني ممكن لو هو نايم وقام وقف مرة واحدة يحصل هبوط في ضغط الدم، وده ممكن يؤدي برضك للسقوط، وممكن يحصل له كسور. طيب، بالنسبة برضك للجهاز البولي، لو حصل التهابات في الجهاز البولي ده ممكن يؤدي إلى تبول لا إرادي، وبالتالي يحصل له التهابات في المسالك البولية وتبقى متكررة. لو حصلت له في الأعصاب بتاعة الجهاز التناسلي، في الرجال ممكن يحصل ضعف في الانتصاب، أو ممكن يحصل جفاف في القصف. في السيدات بيحصل برضك جفاف عندهم، وبيحصل عدم الوصول للنشوة. طبعا ده بيأثر على الحالة النفسية بتاعت الرجالة والسيدات. طيب، افرض ان الحالة دهيت يعني استمرت، ما تعالجتش مظبوط. طبعا كل ما الموضوع زاد، كل ما المشاكل بتاعت الأعصاب بتاعت الأجزاء الداخلية، الجهاز الهضمي أو الجهاز الدوري أو الجهاز التناسلي
او الجهاز البولي، كل الحاجات دي كلها بتزيد. في التهاب تاني اسمه التهاب الاعصاب البؤري. يعني ايه البؤري؟ يعني هو بيصيب عصب واحد بس فقط لا غير. ده بنلاقيه فين؟ ده بنلاقيه في الوجع بتاع الايدين، بيبقى في ايد واحده بس. ليه؟ لان بيبقى فيه رباط او مرور بعصب جوه الرباط، فالرباط ضاغط عليه، يعني احتباس للعصب جوه قناه عظميه. طبعا في ضيق المساحه والعصب نفسه بيبقى وارم، فتبص تلاقي يحصل وجع شديد في المكان اللي العصب مخنوق فيه. وده طبعا ممكن يأثر على أعصاب في الدماغ، زي مثلا عصب حدقة العين، أو عصب الشم، أو عصب التذوق، أو ممكن يحصل شلل في الوجه. طيب، في نوع تاني من الالتهابات هو موجود لكن مش مشهور قوي، اسمه التهاب الأعصاب القريبة الغير متماثل. وده عبارة عن زي حاجة زي ضمور عضلي. ده بيجي للناس الكبار في السن شوية، يقول لك أنا مش قادر أقوم من مكاني. ده عبارة عن إيه؟ التهابات في الأعصاب بتاعة العضلات بتاعة الفخذين والمنطقة بتاعة الحوض، وبيحس فيها بآلام في الأعصاب، وكذلك عدم القدرة على إنه يتحرك بسهولة. طبعا المريض ده بيخس لأن العضلات نفسها بيحصل لها نوع من أنواع الضمور. وفي بعض الأحيان نلاقي إن المريض ده بيجيله زي صرخ كهربي. ده نتيجة برضك إن الأعصاب نفسها بيحصل لها التهاب شديد. أرجو إن أنا أكون وضحت لكم موضوع التهابات الأعصاب لمريض السكري. أشكركم جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.